طبعا الناس طبعا اللي بتتابعني اللي هم القله الحلوين، الناس اللي صفوة المجتمع اللي بيتابعوني دلوقتي مستنييني افتح واقول الشيكس هيقول ايه بعد جوله معفنه، وايه بقى التغييرات والدنيا وبتاع. بس انا عايز اقول لهم انا مش طالع اقول كده، انا قافل باللعبه قفله سودا بسبب اللي بتعملوا فيا، ومش هتكلم عن تشكيلتي ومش هتكلم عن نقاطي، وهعمل كاني من بنها انا جاي اتكلم وخلاص. هقول لكم كلام عايزين تسمعوا بيه اسمعوا، مش عايزين بقى براحتكم. انا خلاص الفانتازيا دي جبت اخري منها، مش عارف اعمل ايه عشان خاطرها تاني. غريبة، تجيبها يمين تجيبها شمال هي كده، مفيش ناس تجننك تقعد تفكر تعمل ايه. رجعتوني للسجاير بعد ما بطلتها من 30 سنة، إيه مش عارف اعمل لكم ايه. تعبت، تعبت نفسيا. والحلقه دي هطلع اتكلم فيها مش هحكي كتير، لان هي اصلا ما بين الجوله دي والجوله اللي خلصت امبارح هتبتدي جوله بكره الساعه 8 بالليل بتوقيت مصر و9 بتوقيت مكه المكرمه وقطر وكده. فما فيش وقت نتكلم في حاجات كتيره وتفاصيل هي اهم التغييرات، وهكلمكم شويه على المؤتمرات الصحفيه، لان الجوله دي بالذات ممكن تلاقي لعيبه كتيره من التشكيله الاساسيه مش موجوده اصلا. فما تتفاجئش لان في روتيشن، لان دلوقتي الماتشات لا مؤاخذه تك تك في مش عايز اقول حاجه عيب في التاني على طول كلهم داخلين في بعض. ف محدش يعمل ماينصات كتير. انا شخصيا كنت بفكر اعمل ماينص واطلع بقى صلاح واعمل رفاهيه، لقيت ان ممكن اصلا في لعيبه كتير ما تلعبش، ممكن صلاح ينزل اساسي. فخلاص انا قررت ان انا مش هعمل اي تغييره، او هعمل تغييره مثلا الفري وخلاص. بنصح الناس تعمل كده، وهنشوف الكلام ده في الحلقه، وهنشوف برضه ملخص المؤتمرات الصحفيه اللي حصلت النهارده على السريع، واهم التغييرات اللي في البدل اللعيبه اللي هي يعتبر اتصابت او طلعت في الدفاع وخط النص وخط الهجوم. يلا بينا نخش على التفاصيل، خلاصة الخلاصة. يلا يا حبايبي، ورجعنا تاني للفانتازيا الدوري الانجليزي، اللعبة اللي مشيبانا. وعشان ما نتكلمش كتير احنا هنخش دلوقتي نتكلم على بعض المؤتمرات الصحفية، وفي النص كده هديكوا شوية معلومات حلوة، فاهم؟ ونحاول ان احنا ايه نمشي الدنيا مع بعض. يلا بينا نخش ايه نرغي كده في اللذيذ، بس حاجات المفروض ان هي لذيذة جدا يعني. تمام تمام. نمسك بقى المؤتمرات الصحفيه. اول واحد ايدي هاو. ايدي هاو لسه في شكوك حول بوب بتاعهم، فتقريبا رامز ديل هو اللي هيلعب. فبرضو يعني ما اعتقدش ان في حد هيروح يجيبه اصلا، بس برضو في شكوك حول مشاركه بوتمان. وإيسا لعب مباراة ودية بس لسه برضه تقييمه قبل الماتش يعني، لسه برضه مش أكيد إن هو يلعب، وطبعا الناس مش تيجي تشتريه. وتريبيري مصاب زي ما هو، واوسولا ده اللي هو المهاجم. فده يعني فولتماء ده اساسي، لو هيلعب طبعا مش هيريحه، بس اكيد مش هيريحه. وتريبيري مكانه ليفامينتو لو حد عايز يعمل التغيير دي برضه حلو. تمام تمام. نخش على ماركو سيلفا فولهام. على الناس اللي كانت هاري ويلسون هو لعيب جميل والناس كانت بتفكر فيه. يعني كان طالع الماتش اللي فات كان فيه شكوك كده يعني حاجات بسيطه، بس بيقولوا ان هو كويس وهيلعب يعني. والناس التانية مش مهمة، بس الفيرو بتاعهم مونيز هو اللي مصاب، لسه موجود زي ما هو. تمام تمام. ديفيد مويس ايفرتون بيقول ان هو طبعا اغاييه لسه واقف بسبب الايقاف، بسبب الالم اللي نتشه لزميله البوبي ده. تمام. والناس اللي برضه لقيت تقريبا هي نفس التشكيله اللي يلعب بيها كل مره، هي بالظبط، ما فيش اي تغييرات. تمام تمام. نروح بقى لايه بيب. السيتي مفيش غير رودري هو اللي لسه مصاب زي ما هو، كوفاسيتش. ومفيش حد تاني، ويعني توقع الروتيشن برضه منه عشان خاطر الماتشات في ظهر الماتشات، فغالبا برضه ايه ادينا ايه فهمنا اي حاجه منه. وبورنموث سيمينيو خلاص هيلعب طبعا، ما هو لعب الماتش اللي فات بس خلاص اكيد. سينيسي طبعا هيغيب بسبب تراكم البطاقات الصفراء عليه. وهقول لكم في الفتره في الحته اللي جايه دي البدايل مين ليه. تمام. ده اللي هو اللعيبه اللي احنا مهتمين بيها. توماس فرانك توتنهام. روميرو رجع برضه، ده هيحفز من دفاع اسمه ايه ده السبيرز جدا، لان روميرو فعلا لعيب كويس يعني. ونفس اللعيبه المصابه هم ونفس اللعيبه اللي بتلعب زي ما هي. تمام تمام. ده بالنسبه لشويه المؤتمرات اللي طلعت لغايه دلوقتي. ماشي. في مؤتمر تاني ممكن اقوله لكم على طول. في ايه تاني اقول لك في جون دايش
بيتكلم ان ان موريليو ده رجع تاني، فاحتمال يلعب برضه، ده بيظبط في الدفاع، اللعيب ده كويس جدا. وفي احتماليه على جيبسون وايت برضه ان هو يلعب، بس مش اكيد. تمام. وزيتشينكو رجع للتدريبات، وده اعتقد مش مهم بالنسبه لنا قوي يعني. بس ده شويه المؤتمرات اللي طلعت كده، ايه انا قلت اقولها لكم في السريع. ماشي. هقول لكم بقى على برضه ايه شويه تغييرات حلوه قوي من وجهه نظري انا الشخصيه. يعني مثلا سينيسي، لو حد عايز يطلع منه في خط الدفاع اول حاجه نرجع. لو عايز نبتدي من الحراسه نبتدي من الحراسه. لو عايز من الجون الفتره الجايه دي، لو تعرف تجيب رايا جيبه، لانه خلاص رجع يراوند الماتشات الحلوه بتاع ارسنال تاني. اللي مش عنده يقدر يجيبه الفتره الجايه، هيظبط معاه في شويه كلين حلوه. تمام. عندك في الدفاع عندك سينيسي. انا شايف اصلا انك تطلع من دفاع بورنموث، لان هو دفاعه بقى وحش قوي قوي قوي. فسينيسي انا شايف ان هو ممكن افضل بدايل ليه، انك ترجع برضه لدفاع الارسنال. يعني لو ما عندكش تيمبر تجيبه، لو ما عندكش كاليفوري تجيبه. آه تاني حاجة ممكن تبتدي مثلا لو لسه ممكن تجيب مسكرانو او هينكيبي ده. ممكن يبقى سعره صغير وبديل طبعا لجبريل في الوقت الحالي، فيظبط معاك لفترة معينة. مش عايز من دفاع الارسنال خالص. مثلا في اسمه ايه ده، في دفاع مين تاني؟ اللي هو مثلا ممكن انا شايف مثلا لو تعمل دبل اب من دفاع كريستال بالاس جميل قوي قوي قوي. وكريستال بالاس دفاعه قوي قوي فعلا، وده مش عيب يعني. تروح تجيب لاكروا او تجيب اللي هو ريتشاردز، وبيعملوا تدخلات دفاعيه والدنيا حلوه. لو معاك فلوس تطلع لمونيز تبقى برنس، مفيش كلام. اي حد معاه فلوس لمونيز يا جماعه ما يفكرش، هو مونيز يعني مونيز، الموضوع انتهى. بس ده في خط الدفاع بالنسبه لي، لو هو تغيير سينيسي يعني. ما لو بس اللي بقى معاه لعيبه تانية يلعب بيها وما يعملش ماينسات في الدفاع طبعا، ده لو معاك تغيير فري. خط النص الناس اللي معاها اسمه ايه نيلا اسماعيل صار. التغييره المثاليه بصراحه في الوقت الحالي، لو معاك فلوس تطلع لبرونو تبقى جامد جدا. انا بفكر فيها عشان انا كنت عايز ابيع صلاح فيتوفى معايا فلوس. هتبقى حلوه قوي وماتيريال كابتنه قدام ويست هام في الجوله الجايه. مش معاك فلوس، عندك بسهوله جدا ممكن تنزل لمنتي اللعيب الجميل اللي انا بتكلم عليه بقى فتره، والناس اللي جابته واستفادت منه ولسه هيديكوا ماتشاته مش وحشه خالص. وارد عادي يحط جوان في اي ماتش من الماتشات الثلاث ماتشات اللي جايين. مش عايز مثلا مندي، ممكن تروح لجاكبو من ليفربول. عندهم ماتشين سهلين، فاهم. ساندرلاند مش اصعب يعني، صعب بس يعني بالفورمه اللي احنا شفناهم دول لو لعبوا حلو هيبقى الماتش بالنسبه لهم سهل. وبعدها ليدز، فممكن يفيدك الجولتين دول قوي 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 واحد زي جاكبو. وعلى فكره في العموم هو افضل واحد في الفريق لغايه دلوقتي. ده بالنسبه لخط النص. وخط الهجوم انا شايف انك ما تغيرش كتير، ولو معاك جواو بيدو اصبر عليه، كده كده بيلعبوا ليدز، وارد يعمل حاجه. ما نزلش اساسي بقى عشان ده المتوقع، محدش يتفاجئ لو نزل جلاب الاول. ولو عايز تطلع منه هو فولتميدا يعني، فاهم، تقريبا مفيش غيره. ماتيتا لو معاك فلوسه طبعا. بس هما مفيش فروقات كبيره يا جماعه يعني. هو ايه حاول كده ايه تبقى حلو. واللي جاب تياجو زي هو خلاص هيكمل بيه، بس ماتشاته مش احسن حاجه. انا عنده ارسنال وبعديه مش عارف مين، مان سيتي ولا مين. بس احنا هنسيبه بقى وخلاص وعوضنا على الله. ولو نعرف بقى زي ما قلت تطلع من ليفولتوميدا او ماتيتا يبقى تمام. وهي دي الحلقه بس بسيطه جدا مش قادر اتكلم فيها. بس انا الجوله اللي فاتت برضه جبت رقم مش حلو خالص، جبت 34 نقطه بالعافيه. برضه نقصني لاعبين بس، ونزلت ال 900,000 وانا عمال انزل عمال انزل مش عارف رايح فين. نفسي بصراحه تضرب معايا وتلعب، بس مع ضغط المباريات ده واضح انها تكحول. بس ان شاء الله نرجع اقوى في الجولات اللي هي ما بعد ال 15 والدور التاني. ان شاء الله نرجع ونعدل الدنيا ونظبط الكلام. بس هي دي الحلقه يا حبايب قلبي، يا رب ما كنتش طولت عليكم، وان شاء الله تبقى حلقه خفيفه على قلبكم. يلا سلام عليكم.